بونجور. المهم هاد الكاس هذا ماما تشوفني دايره تقول لي ويلي ما لقيتي غير داك الكاس مهرس، ولكن ما عرفتش واش نتوما بحالي. هاد الكاس كنحماق عليه، دونك واخا مهرس كيخصني ولا بدا نبدا نشرب فيه، كيعجبني. مي كاسي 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 هادي فريمون زوين، كيعجبني بزاف فيه هاد الموكا هكايا اون كولور. المهم غادي نفطر، غادي نشرب ابخي هذا يلا بديتو اون فيت. راكم عارفين دابا هاد لا بيريود كيبدا يطيح الشعر ايتو، وهذا شفت بزاف الناس كيشكروا، دونك قلت نبدا. صراحه اول مره غادي نجربو، انا موالفه ديما كناخذ هيرتامين ولا بيوتين، مي هذا اول مره، دونك صراحه ما نقدرش نقول لكم عليه ان نافي حتى نشوف. ايوا صافي غادي نفطر وغادي نشوف شنو غادي ندير. هاي صباح النور، صافا لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ مرحبا بكم. شكرا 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 مرحبا بكم في فلوق جديد. اليوم غادي تدوزوا معايا لو ويكاند، دونك اليوم السبت غادي نصور لكم شنو غادي ندير هاد السبت والحد. تشوفوا المهم زعما ما عنديش شي حاجه دو سبيسيال، غادي تدوزوا معايا الويكاند وصافي. لقيتوني في الصباح فوقت فطرت، بقيت جالسه شويه كنتفرج اكطوالمون تبع واحد لا سيري في نتفليكس زوينه سميتها ميد، ما عرفتش واش فايت شفتوها ولا لا. خليو لي في لي كومونتير وقولوا لي شنو هما لي سيري اللي كيعجبوكم في نتفليكس. سينو جيت دابا للدار جبت دي تروك، كان المهم عندي ما يتقدا هنايا، دونك جيت اي شنو بدا اول حاجه. شكرا بزاف على الاقتراحات ديالكم اللي خليتو ليا في لا فيديو اللي دازت على ود هذا البيت هذا ديال الخدمه وداكشي. بزاف منكم عطوني زعما بزاف الاقتراحات، عرفتي تحطي الكنابي، عرفتي تحطي لي ماب، خلي هذا الحيط خاوي، ديري هادي هكا ديري هكا. شكرا لكم بزاف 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 المهم انا راني كومونديت ديك لاوس ديال الكنابي من شي هي وكان الخشاوات ديال المخدات، دونك فاش يوصلوا لي ان شاء الله غادي نبارطاجيهم معكم. خديت واحد لاكولور زوينه، الكولور اللي شويه في شكل ماشي شويه في شكل زعما بعيده على داكشي اللي موالفه كندير، ها الكحل ها الكري ها الابيض، داكشي هادي سي الكولور اللي بحال غتعطي واحد لو كوتي شالورو للبيت، غتعطي واحد الحياه، غتعطي واحد لو كو دو بيبس لهاديك هاد لا بياس هادي زعما. دونك الا قدرتوا تقلعوها قولوا لي في الكومونتير الى كولور تبان لكم لا كولور اللي اختاريت بور لو كانابي. سينو دونك دابا صافي غادي نقضي بيت في دي تروك عندي هنايا، غادي نسايد ماما تخلط عليا باش ابخي نخرج انا وياها. بغيت اليوم اون فيت نخرج نشري دي بتي كادو بور لي نيس ديال عابر، ياسمين ومروه، باسكو عندهم انيفرسير غدا، انا غادي نمشي عندهم غدا، غادي نمشي عند عابر غدا. فوالا بغيت نخدم هكايا ان بتي كادو بور انيفرسير ديالهم، دونك غادي نجيكم معايا. صراحه ما عندي حتى شي فكره، ما عرفتش شنو غادي نقدر ناخذ ليهم مي بون انا غنشوف ديك الساعات عيني ميزاني. عندي شي حاجه 700 كنت خصني نقصد الشارجه باش نهضر معاكم. هاد الدار عندي بقوه ما مضويه وزوينه، بقوه عظام ديال الصداع فيها سينو بزاف منكم مازالين كيسولوني مين خديت هاد الميغوار هذا ديال الحمام. الوغ كو ديجا درت لكم لا فيديو ديال لو اول وداكشي ديال بريكولينا، دونك انا خديتو من واحد البلاصه سميتها بريكولينا، دونك سي ان ماغازان كاين في تماره وكاين في حي الرياض، كيديروا هكايا عندهم بزاف ديال الحوايج. انا نخلي لكم هنايا تقدر تطلع في داك لو لا فيديو اللي فيها داكشي اون ديتاي على هذا الماغازان وداكشي. دونك فوالا الثمن ديالها واقيلا هذه ب 350 درهم، صراحه زوينه وكتعطي هكايا منظر زوين وما غالياش. سينون بوغ لو موبل ديال التلفازه اللي خديت من ايكيا، ها هو راه عاود خديت له دوك الرجيلات باش كيجي هكايا حسن، كيجي هكايا عالي ماشي ملاصق مع الارض، حتى هكايا الغبره وداكشي باش تحيد من التحت. دونك فوالا خديت له الرجيلات، راه كيتباعوا بوحديتهم زعما في ايكيا وهذا البيرو ديالي وصلني حتى هو خديته من ايكيا. المهم ايكيا الراعي الرسمي ديال اي واحد خدا دار جديده. خديت واحد لا كوافوز زوينه، عرفت هي سي اون كوافوز مي انا نديرها على شكل بيرو. المهم انا خديتها اترافير هند اونيفر شوب، هي اللي صيفطاتها ليا باسكو انا ما كانت عندي حتى شي طلعه لايكيا، دونك نورمالمون خصني نمونطيها بوحدي. لي زامي جيت عند لوبتيسيان ديالي، كاينه هنايا في رياض سكوير لا كاسا كدورو لوبتيسيان. جيت باش ناخذ لي لونيت ونبارطاجي معكم واحد لي بروم.
البنات بغيت نشارك معكم لي بروموسيون اللي دايره لوبتيسيان باش كنصايله بغيتو تستافدوا منهم. دايره دي بروموسيون زوينين لا بالنسبه للناس الكبار لا بالنسبه للدراري الصغار. دونك كنبداو بالناس الكبار اللي كتشوفوا هما هاد لي موديل هادو. دايره لا بير ديال لي لونيت بلس الجاج دونك بلس لي فيغ ب 550 درهم. دونك كاينين دي موديل زوينين الصراحه اللي كيجيو زوينين. حتى انا راه خديت وحده تنوريها لكم ان شاء الله اون فوا توجد. سينون بوغ الدراري الصغار دايره لكم برومو اللي واعره بزاف. الا خديتو اون بير دونك لا دوزيام كتكون غراتويت. ها هما لي موديل غادي نبينهم لكم هنايا في لي فيديو باش تشوفوا. وبيان سور ديك الساعه تنخلي لكم رقم الهاتف وحتى لادريس الا بغيتو تمشيو نيشان باش تشوفوا داكشي هكايا وتقيسوا لي لونات اللي غادي يجيو معاكم. يلا خرجنا من عند لوبتيسيان. خديت هاد النظاره كنت حطيتهم عندهم. هما كانوا ديجا عندي غير ما كانتش فيهم لا كوريكسيون وانا ديما كيعجبني النظر ديال الشمس نكون دايره فيهم لا كوريكسيون باش ماشي نبقى عوره ماشي نبقى ما كنشوفش. دونك درتهم عرفتي جاو زوينين. شوفوا هاد الديغرادي اللي هنايا اي فوالا. دونك ما تنساوش تبروفيتو من لي برومو اللي وريتكم. هي راه جات في المونغار اللي كانت شحال هادي شامبيون صافي. دونك دابا لقيتوني غادي نمشيو لاكدال انا وماما. بغيت ندوز المينيسو جو بونس هو اللي فيه. المهم غنمشي بعدا للمول الرباط سنتر. كاين مينيسو كاين مينيسو ويلي كاين مينيسو كاين المهم كاين بزاف ديال لي ماغازان تما كنقدر ناخذ هكايا دي تروك بوغ البنات باش نديه معايا غدا. ايوا صافي هذا ما كان. هلو اليوم نهار الثاني. اليوم نهار الحد لقيتوني يلاه فقت. كنقاد لكم هكايا لا باغ دانفو ديال لا فيديو. بون بيان سور غادي تكون ديجا تحطات دونك الا كنتو مازال ما شفتوها سيروا تفرجوا فيها. دونك فوالا قاديت لا باغ دانفو حطيت لكم كاع لي زانفورماسيون كاملين اللي غادي تحتاجوا. ودابا عاد غادي نوض نفطر باش نبداو لا جورني. صباح الخير صافا لاباس عليكم. لقيتوني جيت دابا عند فينوس سبا. البلاصه اللي كندير عندهم الحمام وداكشي. جيت بغيت نغسل شعري ونصايبو باسكو غدا عندي شوتينغ. اليوم غنبات عند عابر. المهم واحد الروينه دونك خاصني نصايب شعري اليوم. اي فوالا تنبارطاجي معكم ابخي لي بروموسيون ديالهم. راه دايرين دي برومو زوينين هذا الشهر هذا في الحمام في تو سكي ايبيلاسيون مانيكور بيديكور داكشي كامل كولوراسيون داكشي تنبارطاجيهم معكم. سينو انا بيان سور ديما كنجيب معايا لي برودوي ديالي. هاد لاغام هادي اللي وريتكم دايوغ الناس اللي مازال ما تفرجوا في لا روتين كابيلير اللي كندير غنخليها لكم في صندوق الوصف. كنجيب معايا حتى هذا اللي كندير هكايا في لي غاسين على ود باش كيعمر البلايص الخاويه وداكشي. المهم نوجد له لي برودوي قبل ما يجي سي ايوب شو مسكين هذا كينبعوج. هذا لابري شامبوان. هاني صايبت شعري باش نوريكم. شوفوا لا بريونس اللي فيه بلي برودوي اللي كنستعمل ديالشي. عرفتي فريمون خرج زوين عجبني. هما لي برودوي اللي كنستعمل راه ديجا وريتهم لكم في لا روتين ديالي كابيلير. انا نخلي لكم لي بروموسيون اللي كاينين هنايا في فينوس باش كنتو تبروفيتيو منهم. لي زامير انا جيت عند عبير. هيا المهم عبير راه قلت لكم ولات حادقه. شوف
اذا راه خدامه توجد وتحط داكشي. المهم هي راه صورت لكم فيديو داكشي اون ديتاي فيه لي روسيت فيه كلشي. اليوم الانيفرسير ديال هاد الفنيكيشات مروه. ايوا المهم راه عابر كتقاد لكم داكشي. انا سورمون نحط هاد الفلوغ هذا غتكون هي ديجا حطات لا فيديو باش تمشيو تفرجوا فيها وتشوفوا لي روسيت والحداقه وداكشي. اون فوا تقاد الطبله كامله غنصورها لكم باش تشوفوا لو ريزولطا فينال ديال التحضيرات ديال صاحبتي عابر. اللي عنده شي عيد ميلاد ولا شي حاجه يتصل بيها. لي زامي فوالا كانت هذه هي لا فيديو ديال اليوم، الفلوق ديال اليوم. جيسبر يكون عجبكم. دوزتو معايا ان ويكاند، كان ان ويكاند موفمونتي. كوكو. دونك ما تنساوش تخليو لي لايك ولي كومونتير ديالكم، وكنقول لكم تلاقاو في الفيديو المزيان. باي.